بسم الله الرحمن الرحيم خيركم من تعلم القرآن وعلمه तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वद्दुहा वद्दुहा والليل إذا سجى والليल إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى ما ودعك ربك وما قلى قال الآخرة خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث